يا صباح الفل. ليه بقى نروح نشتري بقى من برّه؟ ده بتمن 2 أو 3 ساندوتشات هنعمل كمية كبيرة جدًا، هنعمل أكتر من 100 ساندوتش في البيت. هنعمله النهارده بطريقة اقتصادية، بدون عسل جلوكوز وبدون كريمة خفق وبدون حاجات كتير جدًا، جدًا خالص، هنعمله اقتصادي وبطريقة سهلة وعلى قد الإيد وسهل جدًا ومش هياخد منِّك ثواني غير في التجميد بس. هنا معايا كوبايتين من اللبن، عليهم 3 معالق من السكر، السكر ده بقى على حسب الرغبة، أنا 3 معالق طلعوا معايا مضبوطين بالضبط. عايزة تزوّدي بتحبي الحاجة مسكرة أوي زوّدي، معلقتين كمان. هنا معلقتين لبن بودر، كوباية من الكريم شانتيه، كيسين من الفانيليا عشان ده هيبقى طعم الآيس كريم الفانيليا، كده كل مكوناتنا كلها خلصت. أنا طبعًا مستخدمة كريم شانتيه خام، تمام؟ هنجيب بقى أي نوع بسكوت أنت حاباه، وهنجيب بقى صينية قالب اللي متوفر عندك. أنا بقى جبت الكادر ده وغلفت الصينية اللي تحته بالستريتش راب ورصيته عشان يبقى معايا سهل كده بعد ما يتجمد. تمام، هرص بقى البسكوتة كده على الظهر بتاعها زي ما احنا شايفين كده، وبعدين هننزل بالخليط بتاعنا اللي احنا جهزناه، وهنبدأ بقى نسوي كده الخليط عشان ايه ما نحط بقية البسكوت على الوش يبقى كله سوا بعضه. تمام، ما يطلعش حتة عالية وحتة إيه واطية كده. تمام. نسيت أقول لكم يا حبايبي، لو أول مرة تشوفوني ما تنسوش تعملوا متابعة للصفحة، ويسعدني ويشرفني إن انتوا تبقوا متابعين الصفحة، وشير كده بقى لحبايبكم. شاركوا معاهم الوصفة، إن الوصفة دي جميلة جدا وتستاهل المشاركة. لو عايزين تحتفظوا بالوصفة لأن لما ترجعوا لها شاوروها على صفحتكم. هنا بقى حطيت البسكوت على الوش التاني، خلينا الوش لفوق. هنا كملنا بقية الرص وغطاه بالستريتش راب كده وادخلها بقى الفريزر لمدة 3 ساعات، مش بياخد وقت كتير. تمام. هنا بقى هنعمل النوع التاني أو الوصفة التانية. هنا برضو معلقتين من الحليب، 5 معالق من السكر، هنا زودت السكر عشان هستخدم مكون هيبقى مزز شوية. معلقتين لبن بودر، كوباية من الكريم شانتيه الخام، وكيس عناب. بصراحة أنا كنت عاملة كيس العناب وقلت هيطلع طعمه إيه عناب أو طعم لأ، كل اللي ده عندي طعم الآيس كريم من غير ما يعرف أنا حاطة طعم العناب. بقى يقول لِك أنتِ جايبة التوت منين، جايبة طعم التوت أو الكريز دي منين، كُلّه ما كانش ما حدش مصدّق إن هو طعم عناب من اللي إحنا بنشتريه، دي كيس منه ب5 جنيه عناب. تمام، يعني وصفة العناب دي أو الوصفة أو اللون البنفسج ده، عملنا كوبايتين من اللبن عليهم 5 معالق من السكر، معلقتين لبن بودر، كوباية كريم شانتيه خام، كيس عناب أبو 5 جنيه. تمام، عايزة بقى تستخدمي أي طعم أنتِ حاباه، عايزة تستخدمي فاكهة طبيعية، اعصري فاكهة من غير مَيّة خالص واضربها مع الكريمة والحاجة. تمام، كل البدايل موجودة. جبت هنا بقى صينية بتاعتي، أي صينية متوفرة عندِك استخدميها. هنعمل بسكوت بنفس النظام على الضهر كده، وهنفرد الخليط بتاعنا وهنرص البسكوت فوق على الوش، بس أهم حاجة نضبط رصة البسكوت زي ما رصيناها تحت هنرصها فوق عشان لما نيجي نقطعها تتقطع معانا وتبقى مظبوطة البسكوتة كلها سوا بعضها. تمام، خلي بالنا بس من النقط دي عشان يطلع الشكل النهائي كده معانا حلو ويعجب الأولاد. تمام، هنخلص كل كمية البسكوت بقى وهنغطيها برضو بالستريتش راب أو بكيس متوفر عندك، وندخلها التلاجة لحد ما تجمد معانا ونقدمها بألف هنا كده على قلوبكم. هنا كان فاضل معايا كمية كده من الآيس كريم اللي احنا عملناه بطعم العناب ده، حطيته كده وهدخلها برضو التلاجة. تمام، أنا بعد ما تجمد معانا بفتح بقى كده الكادر بتاعنا كده بكل سهولة وهنقطع كده. شايفين التقطيع طلع ازاي مسوي بعضه وجميل وشكله حلو ومنظم، عشان احنا عملناه منظم من الأول طلع معانا الشكل منظم في الآخر. تمام، جميل جدا وشكله تحفة وطعمه رهيب وسكره كان مظبوط على الشعر. تمام، هنا بقى الصينية التانية شايفين، يعني ممكن تعملوا من غير كادر ومن غير أي حاجة، بس أنا حبيت أستسهل يعني الكادر كان موجود عندي فاستخدمته. هنا بقى طالعين برضو من الصينية، ممكن نقلب الصينية بس أنا محبتش أقلبها لأن هو بيطلع بكل سهولة من الصينية برضو. شايفين بنقطع كده برضو ونبدأ نرصه للأولاد ونظبطه كده عشان طبعا العين بتاكل قبل البق. هنا بقى كده اللونين طعمهم خطير، والله ما حد دقه عندي الا ما قال ان ده توت او كريز، ما حدش عارف انه طعم عناب خالص، كل ما اقول لهم طعم عناب يستغربوا خالص. هنا بقى لو حابين بقى كده تعملوا لحد الطعمين على بعض بنقطع كده كل واحده نص ونشكلهم كده قد بقى الفكره جت عملتها للاولاد كده حبوها كده.
عشان ياخدوا الطعمان مع بعض. شايفين اللونين مع بعض طعمهم خطير وجميل جدا. وقولوا رأيكم بقى في الوصفة وفي التعليقات، وتبقى تاخد كام من 10. هنا بقى شايفين التانية كمية ناعم ازاي وكريمي كريمي خالص. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.